Salut à tous, salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que vous êtes au top, Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo. اللي فيها إن شاء الله غادي نشوفوا لا نوفيل وكيف ما وعدتكم عندي في هاد لا فيديو إن شاء الله واحد لا نوفيل اللي إن شاء الله تعالى غادي نخرجوها كاملين وغادي نكتشفوا شنو هما الخطوات اللازمه باش انك تكتب واحد لا نوفيل اكزاكتومون وباش انك ان شاء الله تحاول تضمن من داك 8 النقاطات واحد 6 نقاط 5 نقاط المينيموم باش انك تكون خارج نهار الامتحان ديال اللغه الفرنسيه ناشط. بدايه كنشكركم بزاف الدراري على التفاعلات ديالكم صراحه واخا نعيا نشكر فيكم ما غاديش نوفي حقكم. كاينين تلاميذ تبارك الله كنشوف فيديو تقد لي تشاف قد لي كومونطات تبارك الله ما شاء الله عليكم. الدراري كيدخلوا اللي كيخلي بال50 كومونتير اللي كيخلي ب60 كومونتير، ولكن هاد لا فيديو ان شاء الله عارفكم غتكونوا ناضين لان الفيديو جا معطله وراني الدراري كندير جهدي وعندي خدمه واحده اخرى راني كنحاول الماكسيموم انني نوفر لكم داكشي اللي باغيين ونوفر ما بين الخدمه عاوتاني عندي الدراري في السونتر الى اخره. دونك الماكسيموم د البارطاج لي كومونتير طلعوا لي كومونتير خدمتكم راني عارفينها ما نحتاجش انني نقول لكم. عندنا سوجي بين يدينا شوفوا كيفاش نديروا نتعاملوا معاه هذا السوجي. دونك عندنا ان جور بوندون لي غراند فاكونس، ان جور واحد النهار رد معايا هنا فاش دار واحد لانديكاتور دو طون دار واحد الفيرغول بوندون لي غراند فاكونس يعني في العطله الصيفيه. Alors que tu te promenais dans la ville, في الوقيته اللي كنتي كتسارى في لا فيل, tu as été témoin d'un vol de bijouterie. يعني القضيه فيها لي غراند فاكونس، القضيه فيها خرجت انني نتسارى. دونك هادو باغمي لي مو كلي اللي غادي نحتاجهم. بروموني في لا فيل دون لا فيل يعني ما غنتساراش في لا فوغي، خصني نقول لهم بانني خرجت نتسارى. شنو غيكون عندي؟ ان فول دو بيجوتري. شكون هو لو بيجوتري؟ عندي ان فول. تيموان هو شاهد، tu as été شاهد دان فول دو بيجوتري يعني تيموان. في هذه اللحظه غادي نكون انا تيموان يعني غادي نستعمل كانني خصني نكون شاهد. وهنا الكلمه مكتوبه عندنا في لا نوفيل خصني نتريتيها ونعرفها. سوجي كل سوجي خصني نقراه. دونك شنو مطلوب مني؟ راكونتي اون بريسيزون لو طون. قال لك اسيدي غادي تعاود لنا وغتعاود لنا الوقت فوقاش وغتقول لنا على لو ليو فوقاش. يعني لو طون كيفاش غادي ندير لو طون؟ يعني غادي نجاوبهم على واحد السؤال اللي هو كون زيد لو ليو اللي هو او و دو ليفينمون اي تا رياكسيون وغادي نقول لهم ما رياكسيون يعني ردة الفعل ديالي. دونك اهم حاجه خصني نقول لهم لو طون الزمان، لو ليو المكان، ولا رياكسيون ديالي يعني شنو هي ردة الفعل ديالي. ولا بعد المره كيعطيوك تقول لي سونتيمون ديالك. دونك ديما قرا السوجي مقاد باش تعرف شنو مطلوب منك، لان شحال من واحد كيبقى غير يكتب كيدير خروج على الموضوع. دونك خي بيان هذا السوجي عقلتي عليه. دونك نحاولوا حنا نصوبوا واحد القصه غير بيناتنا مثلا في العطله الصيفيه، ولا مثلا نعاود مثلا على واش هذه العطله الصيفيه كانت العام اللي فات ولا كانت الاعوام اللي فاتوا ولا كانت في شي سنه ولا كانت في شي حاجه واحده اخرى. زيد وفينا بلاصه كمثلا شنو غادي يوقع. يعني نقول لهم انا من بعد مثلا العشاء كنت مولف ديما كنخرج نتسارى مثلا في من بعد العشاء في الفتره الصيفيه يعني كيكون الحال سخون. غادي نقول لهم مثلا واحد اللحظه وكنشوف بان واحد لو بيجوتري كان البلاصه اللي فيها خصني نقول فيها ان كاينين بائعين المجوهرات. هذه المساله خصني نذكرها يعني خصني نعرف كيفاش ندير نخلق قصه هنا. خصني نقول بائع المجوهرات جا واحد لوفول باش يدخل يشفرو. شنو درت انا في داك الوقيته؟ واش مشيت نعيط للبوليس؟ البوليس جا واش قبضوه ما قبضوه؟ شنو كانت ردة الفعل ديالي في التالي؟ واش فرحان ولا ما فرحانش؟ دونك هذا هو العمليه اللي غادي تمشي. دونك نبداو غادي نمشي معاك خطوه وحاول تضبط معايا. دونك اول حاجه الدراري فاش نجي نكتب لا نوفيل ضروري ومؤكد باش انك شنو غادي دير؟ غادي تخلي واحد لا لينيا غادي تبدا من هنا وغادي تبدا الباراغراف ديالك من هنا وانت غادي. دونك مثلا غادي نقول لهم الصيف الماضي. بغيت نقول انا الصيف الماضي غادي نقول ليتي. شنو غادي نقول؟ غادي نقول ليتي بريسيدون
Par exemple, غادي نقول l'été précédent زيد درت l'été précédent ندير فيرغول. علاش؟ لان راني عبرت على ماذا؟ عبرت على واحد الفتره زمنيه. ديما فيما تعبر على واحد الفتره ديما بدا بواحد الفتره زمنيه عندك. غتعبر على فتره زمنيه غادي دير فيرغول موراها. زيد شنو اخر؟ يعني فين كنت؟ فاش كنت في لي فاكونس؟ يعني quand j'étais يعني quand j'étais par exemple احنا صرفنا le verbe être في l'imparfait. Quand j'étais par exemple en vacances فاش كنت en vacances غادي نخلي لا ليني وغادي نجي نكتبها فين en vacances quand j'étais en vacances quoi d'autre يعني فاش كنت انا في الفاكونس ندير بوان. شنو كان عندي مثلا؟ غادي نقول لهم كانت من عادتي انني كنخرج كل ليله من بعد العشاء نتسارى. غادي نقول لهم كانت عندي العاده ولا كان جافي لابيتود. دونك ركز معاي، جافي درت بوان هذا الحرف خصو يكون ماجيسكول. درت بوان هذا الحرف خصو يكون ماجيسكول. جافي لابيتود. شنو هي لابيتود؟ هي العاده. يعني جافي لابيتود دو كوا؟ جافي لابيتود دو كوا؟ دو مو بروموني ديال التنزه انني ننزه راسي. دو مو بروموني كانت عندي العاده ديال انني نتنزه. de me promener, je m'excuse, de me promener par exemple après le dîner. Après le dîner. Très bien. Après le dîner. Très bien. هنا عندي واحد لاكسون خصني نديرها. دونك من بعد انا درت après le dîner. درت après le dîner. فين؟ دابا خصني نقول لهم المكان. dans يعني مثلا غادي نقول لهم في الشارع. dans خصني نقول لهم المكان. dans la rue فين؟ dans la rue في واحد لا rue مثلا ديال الكارتي ديالنا مثلا دو نوتر كارتيي. هنا شنو كندير؟ هنا عطيت المكان وعطيت الزمان. دو نوتر كارتيي. هذاك الكارتيي خصني نذكر بانه فيه لي بيجوتي. مثلا عندنا لان لما ذكرش لي بيجوتي ما تكونش هاد السرقه ديال لي بيجوتي. وحيث يوجد محلات قريبه. ou il y avait حيث أنه كان هناك دي بوتيك. عقلوا دي بوتيك حيث أنه كان هناك دي بوتيك. مالهم؟ دي بوتيك. très bien. مال هاد لي بوتيك؟ précieuses. bien précieux. précieuse. Très bien. Donc نعاود نقرا. عندي l'été précédent quand j'étais en vacances يعني العام اللي فات فاش كنت في لي vacances j'avais l'habitude de me promener après le dîner dans la rue de notre quartier où il y avait des boutiques précieuses. هنا عطيت le lieu وعطيت le temps. بقى لي دابا ندوز اللي كنت كنتسارى ما بيا ما عليا. دونك غادي نمشي شنو درت هنا؟ درت لا سيتوياسيون انيسيال. دابا من بعد لا سيتوياسيون انيسيال شنو خصني ندير؟ خصني ندير ليليمون بيرتورباتور. فوالا غنمشي ننقز ندير بوا وندير عاوتاني نبداها فين. هو ركز معايا. دونك ليليمون بيرتورباتور باش كنبداه يا اما بسودان. دابا غادي يوقع واحد الحدث مفاجئ غادي نشوف السرقه اما بسودان اما بسودانمون اما بريسكومون. دونك انا غادي نكتب بريسكومون بدا ماجيسكول. صافي عقل على لا ماجيسكول. بريسكومون غير تقول بريسكومون لصق الفيرغول. صافي عقل طرطق لي الفيرغول. طرطق لخويا الفيرغول مور هاد الكلمات اللي كنقول لك. بريسكومون رأيت مثلا. رأيت واش سي اون اكسيون لونغ. رأيت صافي. دونك هذا سي لو فيرب فوار غادي نصرفو في الباسي سامبل. je vis هو le verbe voir. qu'est-ce que je vis? un voleur qui s'arrêta مثلا اللي توقف. qui s'arrêta ها هو عاوتاني مصرف لنا فاش صرفتو لك فاش مصرف لنا في الباسي سامبل. qui s'arrêta غيوقف مثلا نقولوا اكوتي دو اكوتي ولا نقولوا en face. مثلا نقولوا en face qui s'arrêta en face d'une je m'excuse d'une وقف
اون فاس لواحد المحل ديال بيع لي بيجوتيي، ديال بيع لي بيجوتيي اون فاس دون بيجوتري، اون فاس دون بيجوتري. تري بيان. افيك مثلا شنو يكون عنده؟ مثلا نقولوا عنده السلاح الابيض. اذا بغينا نقولوا عنده السلاح الابيض غادي نقولوا افيك اون ارم هو سلاح بلانش، السلاح الابيض بحال هذا السلاح، هذا سلاح ابيض. اون ارم بلانش. تري بيان. دونك واخا وغيدخل ليه مع واحد سميتو غادي يدخل لذاك البيجوتري إيل، هاد إيكغيك كتعني المحل ديال البيجوتري. إل إي أونتخا يعني دخل إليه. إل إي أونتخا شنو كان داير؟ افيك مثلا هذاك المحل فيه الكاميرات، وهو راه عارف بان المحل فيه الكاميرات، ولا دخل بالمحل فيه الكاميرات غادي يكون مكلخ وما غاديش يوقع له مشكل. دونك شنو غادي يدير؟ غادي يدخل بلا كاسك. كنقول لهم مثلا راه دخل بالكاسك ديال الموتور ديالو، يعني دخل وجهه مغطي وعنده سلاح ابيض وغيدخل يشفر داك السيد مول المجوهرات. صافي. افيك اون كاسك باغ اكزومبل، ولا لو كاسك جو ميكسكوز. افيك لو كاسك مثلا، افيك لو كاسك دو كوا؟ de sa motocyclette, de sa motocyclette. Qu'est-ce que ça veut dire motocyclette؟ يعني ديال الموتور ديالو. علاش هنا غادي نستعملوا السبب كار. دونك عقل معايا، غتستعمل كار ولا غتستعمل بويسك ولا غتستعمل باسكو. مثلا ندير كار il y avait يعني كان هناك اون كاميرا، كانت واحد الكاميرا، كانت يعني واحد الكاميرا، يعني كانت واحد الكاميرا. il y avait une، دار ايمان انك تكون كتكتب معاي. اون كاميرا كانت يعني واحد الكاميرا دون سيت بوتيك، يعني كانت واحد الكاميرا اللي متواجده في داك البوتيك دون سيت بوتيك. هادشي علاش هو دخل بسميتو دون سات بوتيك. زيد انا كنحاول نعطيك واحد اللي زيدي بزاف باش انك تعرف تقدر دون سات بوتيك مثلا. وداك السيد فاش يدخل عنده هذاك البيجوتيي واش يبقى واقف؟ دونك مسكين غادي يحاول يتصل بالبوليس، ولكن هذاك لو فولور مثلا غادي نقولوا بان داك لو فولور غادي يهدو باش انه لا عيط للبوليس غادي شنو يدير؟ غادي انه يقتلو ولا غادي يهدو باش انه يضربو بالسلاح الابيض. هادشي نعبروا عليه. دونك اون كاميرا دون سيت بوتيك. زيد وغندير بوين وغنعبر على جمله واحده اخرى. غادي نقول مثلا لو بيجوتيي ايسايا دو رابولي ولا دابولي لا بوليس. دونك غادي نقول يعني داك البيجوتيي غادي يحاول انه يتصل بالشرطه. لو بيجوتيي ها انت درت بوين وبديت بلا ماجيسكول. لو بيجوتيي اسايا يعني حاول، غيحاول. فاش يتصرف في الباسي سامبل. اسايا دو كوا دائما الفعل اللي كيجي موراه دو. دونك دو ابولي نحيد هذه، اذا غادي نحيد هذه دابولي ولا نحيد عليا هادشي كامل. دابولي لا بوليس مي ولكن بدون جدوى. تري بيان. مي غادي ندير واحد لا فيرغول هنا. مي شنو بدون جدوى؟ هي اون فان. شنو هي بدون جدوى؟ هي اون فان. مي اون فان وغادي ندير هذه اونتر دو فيرغول. مي اون فان. علاش؟ بويسكو ولا باسكو مثلا، لان شوف انا كي كندير نستعمل ديك اللعيبه د لاكوز. باسكو لو فولور مثلا هدده. دونك فاش نصرف كان كيهدو، يعني نصرفو في لامبارفي. علاش؟ لان هذه فيها لا ديسكريبسيون ديال لي زيفينمون. هاد لو كتعود هدده، كان يهدده، اكسيون لونغ، كان يهدده. دونك كنصرفوها في لامبارفي. هاد هدده هي لو مناسي. لو فيرب مناسي هو فعل هدد. لو مناسي كوا de le مثلا هدو باش انه يقتلو. de le tuer هو فعل قتل. très bien. de le tuer إلا مشى عيط للبوليس. فوالا دونك غادي يهدو باش انه يمشي
si il par exemple, si il l'appelait ولا s'il نحيدو هادي تولي لي s'il اذا التقى ساكنا في حديث ما سبق. دونك هنا هذا الفعل هذا الاول فاش مصرف عندي؟ هذا في لامبارفي. تري بيان. دونك غادي نمشي s'il l'appellerait غادي يعيط سي لو فيرب appellerait. صافي appellerait إلا مشى حاول. هنا صرفتو فاش؟ صرفتو في الكونديسيونيل بريزون ne est s'il ou bien s'il ولا مثلا اللي مشى عيط للبوليس ولا عطاهم الا ما عطاهش شنو باغي. مثلا نقدروا نقولوا مثلا غادي يهدوا بالقتل وكذلك غادي ما انه ما يعيطش للبوليس الا ما عطاهش داكشي اللي باغي. دونك اول فكره عندك انت ماشي هي تكتب بالفرنسي. دابا كنحاول نفكر معاك باش نوريك الطريقه كيفاش دير تخدم. الفكره اللي عندك انت ماشي هي تكتب بالفرنسي، خصك انت تكون عندك ليماجيناسيون باش انك تخرج لنا واحد القصه هذه بعدا في البدايه. ici par exemple ici ne le donnerait pas ce qu'il voulait. donc الا ما عطاهش داكشي اللي غادي يبغي شنو غادي يدير له؟ غادي يقتلو. دونك هدو باش انه الا ما عطاهش داكشي اللي غادي يبغي غادي يقتلو. دونك واخا نعاود نقرا على خوتي هادشي بلاتي علينا. ليتي بريسيدون كون جيتي اون فاكونس يعني في الصيف اللي فات فاش كنت في الفاكونس جافي لابيتود دو مو بروموني ابري لو دينار كنت معتاد ولا كانت عندي العاده ديال انني نخرج نتسارى من بعد صلاه العشاء ولا من بعد العشاء اللي هو لو دينار دون لا رو دو نوتر كارتيي في الشارع ديال الكارتي ديالنا او il y avait des boutiques précieuses بقيت اللي كانوا دي بوتيك قرابين. brusquement هي فجأة je vis un voleur qui s'arrêta en face d'une bijouterie. شفت واحد الشفار اللي وقف مقابل مع واحد السيد اللي كيبيع المجوهرات avec une arme blanche بواحد السلاح ابيض. il y entra avec le casque ودخل ليها بواحد لو كاسك دو سا موتوسيكليت. Je m'excuse, مشيت كنقرا de sa motocyclette car il y avait une caméra dans cette boutique. دخل لها بالكاسك لان كاينه الكاميرا في داك لا بوتيك. Très bien. Donc le bijoutier essaya d'appeler la police. غادي يحاول يتصل بالبوليس mais on va ولكن بدون جدوى parce que le voleur le menaçait de le tuer s'il l'appellerait et s'il ne le donnerait pas ce qu'il voulait. إلا عيطتي البوليس ولا ما عطيتنيش داكشي اللي نبغي غادي نصفيها لك غادي نقتلك. انا كنشوف داكشي اشنو خصني ندير. هذه سالينا منها. دابا انا درت لا لينيا هنا حتى دابا غادي ندير بوين وغنرجع للسطر وغادي ندير لا لينيا. دونك انا شنو غادي ندير لحد الان دابا غير كمتفرج. انا دابا انا جو سوي ان تيموان. عقل معايا على هاد موا جو سوي ان تيموان انا شاهد. دابا انا راني شاهد. شنو خصني ندير انا؟ انت في بلاصتو شنو دير؟ خصك تمشي للكوميساريه وتعيط على البوليس. علاش؟ لان السيد يقدر يموت. دونك من بعد هادشي اللي وقع قدامي شنو خصني ندير انا؟ خصني نقول لهم بانني راني غادي نعيط لا بوليس باش انهم يجيو يعتقوا السيد ويعتقوا لنا البيجوتيي ديالنا. دونك تري بيان. شنو غادي نقول ابخي من بعد هذا المشهد المرعب مثلا من بعد هذا المشهد المرعب؟ دونك خصك يكون انت عندك الطريقه باش انك تعبر مثلا في بغير بالدارجه بينك وبين دماغك راه عندها معنى. ابري سات اوريبل سين بعد هذا المشهد المخيف ولا المرعب فيرغول غادي نمشي مثلا مشيت للكوميساريه صافي. Je suis allé par exemple j'allais par exemple ها هو الفيرب aller مصرف لنا في الباسي سامبل. هنا درت لا لينيا هنا وهنا غادي نرجع نكتبها فين على كوميساريا تقول لي واش حتى الكوميساريا بالفرنسيه يا استاذ نقول لك على كوميساريا et je témoignais باش كنكتب انا دابا
كنكتبها سيادنا غير بالباسي سامبل. وشهدت يعني شهدت بوغ دوني، شهدت باش نعطي بوغ مثلا غنمشي نعطيهم المواصفات ديال داك بنادم كيفاش كان داير. pour donner quoi? Pour donner une description, pour donner une description de qui? Du voleur. خصنا نعطيهم la description de qui? Du voleur. خصنا نعطيهم la description du qui? Du voleur. Du voleur ديال داك الشفار. Très bien. واخا دابا غادي نبدا نوصف داك بنادم، غادي نقول لهم كنتذكر بانه مثلا كان مثلا البشره ديالو سوداء، مثلا يكون هو واحد السيد اللي كبير عنده واحد لاطاي اللي طويل مثلا، ولابس واحد التيشيرت اللي هو في البلو مثلا، واحد السروال اللي هو مثلا كذلك في الكحل مثلا، ولا هو لابس واحد السروال خضر الميليتير. هذا غير باغ اكزومبل. دونك شنو غادي ندير؟ جو مو رابيل اتذكر، ولا جو مو سوي رابيلي، لا جو مو رابيل مثلا اتذكر جو مو رابيل كيل ايتي انه كان كيل ايتي. دونك غادي دابا نبدا ندير لا ديسكريبسيون كيل ايتي نوار، زيد ندير فيرغول. هاد الطريقه هادي غرو، تزيد دير فيرغول دو اوت تاي يعني عنده طاي كبيره، دو اوت تاي عنده طاي كبيره، دو اوت تاي كوا دوطخ اي باغ اكزومبل شنو كان لابس؟ اي كيل بورتي، شنو كان لابس مثلا؟ تقول لي تيشيرت، اي كيل بورتي ان تيشيرت مثلا، ان تيشيرت مثلا بشي لون، مثلا تيشيرت مثلا في تيشيرت بلان مثلا، تيشيرت بلان في الابيض. زيد واحد السروال افيك، السروال كي داير افيك ان بونطالون، واحد السروال مثلا كان لابس واحد السروال، تقدر تقول لهم سروال ازرق عادي ديال الجين. انا غادي نعطيك واحد الكلمه اللي تعجبك، افيك ان بونطالون فير de militaire, de militaire. Très bien. عطيتهم المواصفات. جيت دابا خصني ندير لا سيتياسيون فينال. دابا انا درت لي زيفينمون، خصني نمشي ندير لا سيتياسيون فينال. هاد لا سيتياسيون فينال كيفاش غادي ندير لها؟ دونك من بعد واحد الساعه د المكانه عطيتهم هاد المواصفات، البوليس كيلقيو القبض على صاحبنا، صافي كيقبضوه. 1 اور غادي نجي وغادي نكتب لا لينيا، غادي ندير هنا لا لينيا 1 اور، نقول لهم واحد الساعه قبل، واحد الساعه بعد داكشي 1 اور ابري، 1 اور ابري فيرغول لا بوليس. شوف انا فين كنقول لك دير لا فيرغول، لا بوليس افي مثلا غادي تقبض لنا فلان، افي اغيتي غتوقف، افي اغيتي السارق اللي هو لو فولور، عقل عليها لو فولور. فين تقبضوا مثلا؟ قبضاتو مثلا في شي ريستو كياكل، ولا قبضاتو مثلا في شي كارتيي معروف، ولا قبضاتو في شي مكان. دونك انا غادي نقول اي لو فولور، لو فولور dans un café par exemple، dans un café et وغادي يرد لهم كل شيء وغادي يديوه للحبس. اي غومي هي لو فيرب غوميتر، يعني غادي يرد لي بيجو، وغادي يرد لي بيجو، غادي تسال الامور كلها على خير وبخير. البيجو داتها الفلوس اي لارجون مثلا، لان ضروري غادي ديتها الفلوس، اي لارجون لصاحبها. شنو نقولوا صاحبها؟ ا سون بروبريتير باغ اكزومبل، propriétaire son propriétaire. زيد j'étais très heureux، ندير هنا مثلا بوان. دابا غنعطي لا رياكسيون ديالي وسميتو ديالي من بعد ما وقع هادشي، عطي واحد الجمله وبارك علينا. غادي نقول لهم باغ اكزومبل j'étais très مثلا très heureux، j'étais très heureux de ce que je faisais. انا مثلا زيد سعيد بهادشي اللي درت، دو سكو لانني نقدت روح، و ميم بليس دو سا رديت داك الحوايج اللي كانوا عند داك السيد الاخر، رديت له رزقو. دو سكو جو
جو ميكسكيوز دو سكو جو، هنا زيد جو فوزي، وغادي ندير بواحد البوان. دونك هنا غادي نكون ساليت هاد لا نوفيل. نتمنى انها تكون عجباتكم. حاولوا، انا راني حاولت نركز، راه والله الدراري العياء وبزاف ديال الحوايج عيينا بزاف. والله يسخر لكم والله يوفقكم، ونتمنى ربي يوقف معاكم ان شاء الله غدا ان شاء الله تعالى، وتخرجوا تفرحونا وتاخذوا دي بون نوت. سيفو بلا خليو لي واش محتاجين شي حاجه في الرياضيات ولا ما محتاجينهاش. انا معكم الوليدات، والله يسخر لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.